السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصحابي الذي سأذكره اليوم هو حضرة مصعب بن عمير رضي الله عنه. كان من قبيلة قريش بني عبد الدار، كنيته أبو عبد الله، وقيل أنه يكنى أبا محمد أيضا، والده عمير بن هاشم، وأمه خناس بنت ملك، وكانت كثيرة المال. تكسوه أحسن الثياب. كان أعطر أهل مكة يلبس الحضرمي من النعال الذي كان يلبسه الأثرياء المصنوع في منطقة حضرموت، وهي منطقة مترامية الأطراف قرب البحر شرقي عدن. فكان مصعب بن عمير يلبس لباسا فاخرا وعطرا فاخرا وحذاء مستوردا. زوجته حمنة بنت جحش أخت أم المؤمنين زينب بنت جحش زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكره ويقول: ما رأيت بمكة أحدا أحسن لمة ولا أرق حلة ولا أنعم نعمة من مصعب بن عمير. كان مصعب رضي الله عنه من الصحابة الأجلاء ومن السابقين إلى الإسلام، وقد أسلم حين كان النبي صلى الله عليه وسلم يبلغ الدعوة في دار الأرقم، ولكنه أخفى إسلامه خوفا من أمه وقومه. وكان يحضر عند النبي صلى الله عليه وسلم سرا إلى أن أبصره عثمان بن طلحة يصلي فأخبر قومه وأمه، فحبسه أبواه
فلم يزل محبوسا إلى أن هجر إلى الحبشة. وبعد فترة رجع المسلمون من الحبشة إلى مكة، وكان مصعب بن عمير معهم. ولما رأت أمه حالته المزرية تخلت عن معارضته وتركته وشأنه. وفق مصعب للهجرتين، هجرة إلى الحبشة وهجرة إلى المدينة. يقول سعد بن أبي وقاص: ما معناه رأيت مصعبا في زمن الرخاء وبعد إسلامه، وقد جهد في الإسلام جهدا شديدا حتى رأيت جلده يتحشف كما يتحشف جلد الحية. أقول كانت معايير تضحيات الصحابة المحيرة للعقول. ذات يوم جاء مصعب بن عمير إلى النبي صلى الله عليه وسلم حين كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا مع أصحابه. كانت على مصعب بردة مرقوعة بفرو، كان من قبل يلبس لباس فاخرا، أما الآن فقد آلت حالته إلى أن يلبس لباسا مرقوعا بفرو. حين رآه الصحابة خفضوا رؤوسهم إشفاقا به، ولأنهم كانوا غير قادرين على تحسين حالته رضي الله عنه. جاء مصعب بن عمير وألقى السلام، فرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأثنى عليه وقال: ما معناه؟ الحمد لله، طوبى لأهل الدنيا دنياهم. ثم قال: ما رأيت بمكة أحدا أحسن لمة ولا أرق حلة ولا أنعم نعمة من مصعب بن عمير، كان أحب أولاد أبويه، ولكن حب الله ورسوله أوصله إلى هذا الحد، إذ قد تخلى عن كل شيء في سبيل الله تعالى ولنيل رضاه. يقول سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه: ما مفاده لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم مصعبا على حاله تلك بكى نظرا إلى حياة الترف والعز التي كان ينعم بها سابقا، أي قد تذكر كيف كان مصعب وكيف أصبح يقدم التضحيات الآن. عن علي رضي الله عنه قال: إن لجلوس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد إذ طلع علينا مصعب بن عمير ما عليه إلا برة له مرقوعة بفرو، فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم بكى للذي كان فيه من النعمة والذي هو اليوم فيه. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف بكم إذا غدا أحدكم في حلة وراح في حلة ووضعت بين يديه صحفة ورفعت أخرى، أي تكون هناك أطعمة من شتى الأنواع كما هو الحال اليوم. وسترتم بيوتكم كما تستر الكعبة، أي تستخدم أستار ثمينة. وهذا المشهد يماثل ما نشاهده اليوم أو مشاهد زمن الرخاء الذي ناله المسلمون فيما بعد. قالوا: يا رسول الله، نحن يومئذ خير منا اليوم، نتفرغ للعبادة ونكفى المؤنة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأنتم اليوم خير منكم يومئذ، أي أن مستوى عباداتكم اليوم أرفع وأعلى بكثير مقارنة مع الذي يكون عليه الذين يأتون فيما بعد بسبب نيلهم الرخاء وبحبوحة العيش. قال ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين عن الهجرة إلى الحبشة:
وقد ذكرت بعض الأحداث بهذا الشأن في بيان الصحابة الآخرين، ولكني سأذكرها باختصار هنا. فيقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه: بأمر من النبي صلى الله عليه وسلم هاجر 11 رجلا و4 نساء إلى الحبشة في شهر رجب، منهم مصعب ابن عمير. يتابع ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه قائلا: من الغريب أن معظم المهاجرين الأوائل كانوا من القبائل القوية، والضعفاء بينهم قليلون، مما يدل على أمرين اثنين: الأول أن المسلمين الذين كانوا من القبائل القوية لم يكونوا محفوظين من مظالم قريش، والأمر الثاني هو أن الضعفاء مثل الموالي وغيرهم كانوا في حالة من الضعف والعجز إلى درجة أنهم ما كانوا يستطيعون حتى الهجرة. على أي حال، حين علمت قريش بهجرتهم غضبوا غضبا شديدا لخروج الصيد من أيديهم عبثا، فاتبعوهم، ولكن لما وصلوا الساحل كانت السفينة قد ذهبت فعادوا خائبين. نعم المسلمون بحياة الأمن بعد وصولهم الحبشة، ونجوا من مظالم قريش بصعوبة. وبعد ذلك أسلم على يد النبي صلى الله عليه وسلم 12 شخصا جاءوا من المدينة، وعرفت بيعتهم ببيعة العقبة الأولى. وعند عودتهم إلى المدينة أرسل النبي صلى الله عليه وسلم معهم مصعب ابن عمير ليعلمهم القرآن الكريم وتعاليم الإسلام. لقد عرف مصعب في المدينة بلقب مقرئ، أي معلم. وجاء في رواية أخرى أن أنصار الأوس والخزرج التمسوا من النبي صلى الله عليه وسلم أن يرسل إليهم من يعلمهم القرآن الكريم، فبعث النبي صلى الله عليه وسلم مصعبا رضي الله عنه. أقام مصعب رضي الله عنه في المدينة في بيت أسعد بن زرارة، وكان يصلي بالناس إماما، وظل فترة مقيما عند أسعد بن زرارة، وبعد ذلك انتقل إلى بيت سعد بن معاذ. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: أول من قدم علينا من المهاجرين من المدينة مصعب بن عمير وابن أم مكتوم، وكانا يقرئاننا القرآن الكريم، فقدم بلال وسعد وعمار، ثم قدم عمر بن الخطاب في بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قدم النبي صلى الله عليه وسلم، فما رأيت أهل المدينة فرحوا بشيء فرحهم برسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى جعل الإماء يقولن: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. يتابع ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين عن مصعب بن عمير رضي الله عنه، فيقول: الذين آمنوا من الصحابة في دار الأرقم هم السابقون، وأشهرهم مصعب بن عمير رضي الله عنه، الذي كان شابا وأوفاهم جمالا من بني عبد الدار، وكان معززا ومحببا عند عائلته، وهو ذلك الشاب الصالح الذي أرسل كأول داعية إسلامي إلى يثرب قبل الهجرة،
والذي عن طريقه انتشر الإسلام في المدينة في تلك الفترة. وورد في أحد كتب السيرة أن مصعبا كان أول من صلى بالناس الجمعة قبل الهجرة. لقد استأذن مصعب رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل بيعة العقبة الثانية لإقامة صلاة الجمعة في المدينة، فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم، فصلى مصعب بالناس أول جمعة في دار سعد بن الخيثمة، وكانوا 12 رجلا من المدينة، وذبحت لهم شاة بهذه المناسبة. فكان مصعب بن عمير رضي الله عنه أول من صلى بالناس الجمعة في الإسلام. ولكن هناك رواية أخرى تقول أن أبا عمامة أسعد بن زرارة أول من صلى بالناس الجمعة. على أي حال، إن مصعب بن عمير هو أول داعية للإسلام. كان مصعب بن عمير رضي الله عنه يزور أحياء الأنصار في المدينة برفقة أسعد بن زرارة ويبلغهم الدعوة. ولقد أسلم عن طريق مصعب صحابة كثيرون، منهم بعض كبار الصحابة كسعد بن معاذ وعباد بن بشر ومحمد بن مسلمة وأسيد بن حضير وغيرهم. يذكر ميرزا بشير أحمد مساعي مصعب الدعوية فيقول: عند سفرهم من مكة التمس المسلمون 12 الجدد من النبي صلى الله عليه وسلم أن يرسل معهم معلما ليعلمهم الإسلام ويبلغ دعوته إلى إخوتهم المشركين. فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم معهم مصعب ابن عمير الذي كان شابا شديد الإخلاص من بني عبد الدار. كان الدعاة المسلمون في تلك الأيام يسمون قراء أو مقرئين، لأن تلاوة القرآن على الناس كانت من أهم واجباتهم، وكانت أفضل وسيلة لتبليغ الدعوة. فذهب مصعب إلى يثرب وعرف فيها بلقب مقرئ. لقد أقام مصعب رضي الله عنه في المدينة بدار أسعد بن زرارة، والذي كان أول من أسلم بالمدينة، وكان مخلصا وصالحا وذا أثر ونفوذ. فجعل مصعب دار أسعد بن زرارة مركزا لدعوته، وانشغل في أداء واجباته بكل نشاط. ولما كان المسلمون ينعمون في المدينة بحياة اجتماعية آمنة نسبيا، لذلك بناء على اقتراح أسعد بن زرارة أمر النبي صلى الله عليه وسلم مصعب بن عمير بإقامة صلاة الجمعة. وهكذا بدأت حياة المسلمين الاجتماعية، ولقد من الله تعالى عليهم بحيث بلغت دعوة الإسلام إلى كل بيت خلال فترة وجيزة. وأخذ الناس من الأوس والخزرج يدخلون في الإسلام بسرعة كبيرة، وأحيانا كانت القبيلة كلها تسلم في يوم واحد. فكان بنو عبد الأشهل قد أسلموا هكذا مرة واحدة، وكانوا حلفاء الأوس أشهر قبائل الأنصار، وكان رئيسها سعد بن معاذ الذي لم يكن رئيسا لبني عبد الأشهل فحسب، بل كان من زعماء الأوس أيضا. لما كثر أتباع الإسلام في المدينة كرهه سعد بن معاذ وأراد منعه، وكان قبل ذلك قبل إسلامه معارضا شديدا، ولكن كانت له قرابة مع أسعد بن زرارة، بحيث كان
ابن خالته وكان قد أسلم، لذلك لم يكن سعد بن معاذ يتدخل مباشرة حتى لا تفسد العلاقة فيما بينهما. فأخبر قريبه الآخر أسيد ابن حضير بأنني تمنعني قرابتي من التكلم مع أسعد بن زرارة الذي أسلم وشارك مصعبا في تبليغ الدعوة، فاذهب أنت إلى مصعب وامنعه من هذا. أي أنه قال له بدلا من أن يمنع أسعد بن زرارة مصعبا من تسفيه قومنا، قل لأسعد بن زرارة أيضا أن هذا الطريق ليس جيد. كان أسيد من كبار سادة بني الأشهل، حتى كان والده سيد أوس كلها في حرب بعاث، وكان له تأثير كبير في قومه بعد سعد بن معاذ. فبقول سعد توجه أسيد إلى مصعب بن عمير وأسعد بن زرارة، وخاطب مصعبا في لهجة غاضبة وقال له: لماذا تسفه قومنا؟ اعتزلنا وإلا لن يكون لك خير. وقبل أن يرد عليه مصعب رضي الله عنه قال له أسعد بصوت خافت: هذا سيد قبيلته فحدثه بلطف وحب. فقال مصعب لأسيد بأدب ولطف: أرجو أن لا تغضب علينا، واجلس معنا بلطف واسمع لنا بهدوء، وبعد ذلك اتخذ أي موقف. فلما كان أسيد سليم الفطرة وجد كلامه معقولا، فقرأ عليه مصعب القرآن الكريم بحب وعلمه الإسلام بحكمة، فتأثر بذلك أسيد تأثرا بالغا فأسلم من فوره. ثم قال: إن ورائي رجلا إن اتبعكما لم يتخلف عنه أحد من قومه، وسأرسله إليكما الآن. ثم انطلق من عندهما وأرسل إليهم سعد بن معاذ بحيلة. فلما وصل إليهما سعد بن معاذ قال لأسعد بن زرارة بغضب: إنك تستغل قرابتي معك وهذا لا يجوز، وأنا أمنع نفسي عنك بسبب القرابة، فلا تستغل وضعي هذا. فهدأه مصعب بلطف كما فعل من سبقه إليهما، وقال له: أرجو أن تجلس معنا قليلا وتستمع كلامنا، وإذا وجدت فيه شيئا قابلا للاعتراض فيمكنك أن ترده. فقال سعد: نعم، هذا الطلب معقول. ثم ركز حربته وجلس إليهما، فقرأ عليه مصعب القرآن كما فعل سابقا، ثم شرح له تعاليم الإسلام بأسلوب خلاب. ولم يمضي وقت طويل حتى اقتنع سعد أيضا. فاغتسل بطريق مسنون وشهد شهادة الحق. بعد ذلك عاد سعد بن معاذ وأسيد بن حضير معا إلى قبيلتهما، فسألهم سعد بلهجة خاصة: يا بني عبد الأشهل، كيف تعلمون أمري فيكم؟ قالوا: سيدنا وابن سيدنا، ونثق بقولك كل الثقة. فقال: فإن كلام رجالكم ونسائكم علي حرام حتى تؤمنوا بالله ورسوله. ثم شرح لهم تعاليم الإسلام، فما أمسى في دار بني عبد الأشهل رجل ولا امرأة
إلا مسلما أو مسلمة. ثم أخرج سعد وأسيد رضي الله عنهما أوثان قومهما وكسراها بأيديهما. سعد بن معاذ وأسيد بن حضير اللذان أسلما ذلك اليوم يعدان من أجلة الصحابة. ويقول حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أنه من المؤكد أن مكانتهما كانت عظيمة جدا. أما سعد فحظي في الأنصار بمكانة نالها سيدنا أبو بكر رضي الله عنه في المهاجرين. كان هذا الشاب يكن أقصى درجة من الإخلاص والوفاء والحب للإسلام ومؤسسه صلى الله عليه وسلم، وكان فداء له. فلما كان سيد قومه وكان حاد الذكاء فقد نال في الإسلام مكانة لم يفز بها غير الأجلاء من كبار الصحابة. ولا شك أن قول النبي صلى الله عليه وسلم عند وفاته في الشباب إن عرش الرحمن اهتز بموته مبني على حقيقة عميقة. باختصار، ظل الإسلام ينتشر في الأوس والخزرج بهذه السرعة، وكان اليهود ينظرون إلى هذه المشاهد بخوف ويقولون في نفوسهم الله أعلم ما الذي عساه أن يحدث. لقد أسلم الكثير بدعوة سيدنا مصعب رضي الله عنه. في العام 13 من النبوة جاء مصعب بوفد يضم 70 من الأنصار إلى مكة. فعن ذلك يقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين ملخصا ما جاء في شتى الروايات: في العام التالي أي في ذي الحجة من العام 13 من النبوة جاء إلى مكة 100 من الأوس والخزرج، وكان من بينهم 70 رجلا إما قد أسلموا أو كانوا يريدون أن يسلموا، وجاءوا إلى مكة قصد زيارة النبي صلى الله عليه وسلم. وكان مصعب بن عمير يصاحبهم. كانت أمه ما زالت على قيد الحياة وكانت تحبه رغم كونها مشركة، وحين علمت بمجيئه أرسلت إليه رسالة ليزورها أولا ثم يخرج إلى أي عمل آخر، فرد عليها قائلا: إني لم ألقى النبي صلى الله عليه وسلم إلى الآن، وبعد زيارته سآتي إليك. ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد لقائه وإطلاعه على أمور هامة توجه إلى أمه، فكانت غاضبة جدا، فلما رأته بكت وشكت، فقال لها مصعب رضي الله عنه: يا أمي انصتي إلي، سأقول لك أمرا حسنا لعله يكون مفيدا لك وينحسم به النزاع كله. فقالت: ما هو؟ فقال لها: عليك أن تترك الوثنية وتسلمي وتؤمني بالنبي صلى الله عليه وسلم. لكنها كانت مشركة عنيدة، فانفعلت وراحت تصرخ وتصيح، وقالت: أقسم بالنجوم أني لن أقبل دينك أبدا. ثم أشارت إلى قاربها لكي يمسكوا بمصعب ويعتقلوه، لكنه أفلت منهم وهرب. هنا أنهي الحديث عن سيدنا مصعب بن عمير رضي الله عنه، وله بقية سأتناولها في الخطبة القادمة إن شاء الله، لأنني اليوم أريد أن أذكر مرحومين وأصلي عليهما جنازة الغائب. وأحد هذين المرحومين السيد ملك منور أحمد جاويد المحترم ابن السيد ملك مظفر أحمد، وتوفي في 22 من فبراير الحالي عن عمر يناهز
84 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان مصابا بمرض الكبد منذ فترة، فدخل مستشفى طاهر لأمراض القلب، حيث انتقل إلى رحمة الله بعد 10 أيام. كان المرحوم منخرطا بنظام الوصية، وترك وراءه زوجة و4 أبناء وابنتين. كان جده لأبيه الدكتور ظفر الله تشودري رضي الله عنه من دهرمكوت رنداوة، وجده من جهة أمه الشيخ عبد الكريم رضي الله عنه من غازيبور بمحافظة غورداسبور، وكان قد تشرفا بالمبايعة على يد المسيح الموعود عليه السلام، وكلاهما صحابيين مخلصين. تزوج ملك منور أحمد جاويد من السيدة سلمى جاويد ابنة الصوفي حامد في 1968، وهي حفيدة الحافظ الصوفي غلام محمد من أبيها الذي كان صحابيا للمسيح الموعود عليه السلام والداعية في موريس، وحفيد الدكتور الظفر حسين من أمها الذي كان صحابيا للمسيح الموعود عليه السلام. كما قلنا كان الصوفي غلام محمد من موريس من 313 صحابي للمسيح الموعود عليه السلام. هكذا كان جد المرحوم من أبيه، وجده من أمه، وجد زوجته من أبيها، وجدها من أمها، كلهم من صحابة المسيح الموعود عليه السلام بفضل الله تعالى. كان المرحوم في مناسبة وهو يتحدث عن وقف حياته، وتوجهت إلى الوقف حين كنت أسمع خطاب الخليفة الرابع رحمه الله في الاجتماع السنوي لمجلس أنصار الله عام 1982، فبين حضرته في خطابه أهمية الوقف، وقال في نهاية خطابه قولا مفهومه: ألا تريدون أن يخرج نفسكم الأخير في الوقف؟ بعد ذلك قرر المرحوم أن يوقف حياته، فكتب إلى حضرة الخليفة الرابع رحمه الله للموافقة، فوافق حضرته على طلبه في 18 من آب أغسطس 1983، وقال له: يمكنك أن تنهي عملك وتأتي. كان المرحوم رجل أعمال حينها، وعينه الخليفة الرابع رحمه الله أولا في وكالة الصنعة والتجارة. بعد 10 أيام، حيث بدأ المرحوم عمله من الأول من شهر تشرين الأول أكتوبر عام 1983، وقبل وقف حياته كان يشتغل في الأمانات العامة لحكومة البنجاب لمدة 16 عاما، وبعد ذلك ظل يعمل بأعمال خاصة. وفي تشرين الثاني نوفمبر عام 1983 عين مدير مجلة ريفيو أوف ريليجنز مقارنة الأديان، وفي عام 1984 عين معاونا لناظر الضيافة. ثم من 20 نيسان إبريل 1983 إلى تموز يوليو 2016
خدم بصفته نائب ناظر الضيافة، وفي 1990 حين شكلت لجنة كفالة 100 يتيم فعين سكرتيرها الأول، وقد قام بهذه الخدمة 20 عاما، وخدم في مجلس خدام الأحمدية باكستان بصفته قائدا لمحافظة لاهور وللمنطقة من 1968 إلى 1978 ل10 سنوات تقريبا، وخدم في مجلس أنصار الله باكستان من 1984 إلى 2014 لمدة 21 عاما بصفته قائد التحريك الجديد وقائد التربية وقائد الإشاعة، وفي السنوات ال5 الأخيرة خدم بصفته نائب الرئيس لمجلس أنصار الله في باكستان. ذكر المرحوم حادثا لأيام كان يعمل فيها كموظف حكومي، فقال: أثناء وظيفتي كان مسؤولي معارضا جدا للجماعة، وكان يدعو المشايخ ليباحثوني. وذات مرة جاء بالعلامة البروفيسور خالد محمود الذي كان شيخا كبيرا في تلك الأيام، وبدأ الحوار بيني وبينه، وحين وجد أنه لم يستطيع أن يغلبني بالحجة بدأ بالسب والشتم، وهذا هو دأب المشايخ عموما، فخشي ذلك المسؤول من تفاقم الوضع، ولكن الشيخ قال له، وكان اسمه عبد الرحمن لجمع خاطره، وكلام الشيخ هذا جدير بالانتباه: إذ كان يوقن من صميم قلبه أن الله تعالى مع الأحمديين، فقال: إن هؤلاء الناس يعني الأحمديين ظلموا الله والرسول والكتاب، أي كلام الله، لدرجة أنه كان لابد من أن يهلكهم الله تعالى، ولكنه لم يهلكهم. لماذا؟ لأنهم كل مرة ينجون من الهلاك. لماذا ينجون؟ لأنهم يبكون كثيرا في صلواتهم. قال المرحوم ملك منور: قلت للشيخ: يا علامة، أرجو أن تكتب لي هذا. فقال الشيخ له في البنجابية: لن أكتب، فلو كتبت اليوم نشرتموه غدا في الجريدة. هذا يعني أنه كان يسلم بأن الأحمديين يتضرعون في الصلوات، وأن أدعيتهم تنفعهم دائما، والله تعالى يستجيب لأدعيتهم. وبالرغم من يقينه بأن الله معنا، إلا أنه يحسبنا على الباطل، فتح الله تعالى عيونهم إذ يجرون الناس إلى طريق الضلال، وأنقذ الناس أيضا من دجل هؤلاء المشايخ وخداعهم. هناك معاون لناظر الضيافة هو السيد أسامة أظهر، يقول: كان منور أحمد جويد يملك قدرات عظيمة للإدارة، وكان يستيقظ في الليالي ويطوف بدار الضيافة ويسأل العاملين ويهيئ لهم الشاي والبيض المسلوق بحسب الطقس، وكان يعامل العاملين على دار الضيافة بحب ولطف وعطف، وكان يظل مطلعا على الظروف العائلية لكل منهم، وكان يساعدهم قدر المستطاع بصمت. وقال السيد نديم الذي هو زوج ابنته وابن أخته: كان السيد ملك يوصيني دوما بالالتزام بالصلوات وبحب الخلافة وبخدمة الدين، وأخبرني ذات مرة أنه بعد التقاعد قرر أن يقطع تبرعاته التطوعية إلى النصف، لأن دخله كان قد قل بعد التقاعد. قال المرحوم: فكتبت جدول وعودي للتبرع ونمت، فرأيت في الرؤيا أن الله تعالى جاءني وقال لي: إنني عالم الكون
كله، وعلمت أنك خفضت تبرعاتك إلى النصف. تعال أريك ملكوتي. فأراني الله تعالى الجبال والأودية والأنهار والحدائق، ثم قال سبحانه وتعالى: لما كنت أنا مالك كل شيء فلماذا تقلق؟ فقال المرحوم: سمعت هذا الكلام فسيقظت وتخليت عن نيتي لخفض تبرعاتي إلى النصف، وبدأت أدفع تبرعاتي حسب ما كان في السابق. وتقول زوجته المحترمة: عندما كان المرحوم يقوم بعمله الخاص قبل أن يقف حياته لخدمة الإسلام، كان يضع في جيبه مبلغا كبيرا ويخرج من البيت إلى الشوارع ملتفا برداء في ليالي الشتاء، وكان يقول: إن المحتاج الذي سأجده في هذا الوقت سيكون محتاجا حقيقيا. وذات مرة وجد شخصا واقفا في الشارع وهو في حزن شديد، وأخبره أن أمه مريضة جدا وليس عنده المال للعلاج، فأعطاه زوجي المبلغ كله ورجع إلى البيت. ثم يقول الداعية آصف مجيد المعاون لناظر الضيافة: كنا نواجه بعض المشاكل أحيانا نتيجة كثرة الضيوف، وفي بعض المرات كان الضيوف يدخلون في مكتب المرحوم ويتكلمون معه بكلمات قاسية على الملأ، ولكنه كان يسمعها بكل هدوء وبشاشة، وكان يتوسل إليهم بأيد معقودة طالبا منه العفو، مع أن بعضهم كانوا في سن أولاده. ذات مرة قلت لحضرة ملك المرحوم بعد ذهاب الضيوف من عنده: سيدي، لقد تألمت جدا على طلبك العفو من هذا الولد بهذه الضراعة بأيد معقودة أمامه. فقال لي: لماذا تألمت؟ مع أنني أنا الذي طلبت منه العفو بأيد معقودة ولست أنت. أعلم أن الذي هم ضيوفه أن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام كان يجري وراء الضيوف حافيا ليسترضيهم ويرجع بهم. ثم كتب السيد آصف المحترم: مرة كنت جالسا في مكتب المرحوم فقص علي قصة، وقال: دخل في مكتبي مرة ضيف كبير السن غاضب وقال لي بالبنجابية: هل أنت ملك منور جويد؟ قلت: نعم، أنا ملك منور جويد. فقال بالبنجابية: هل دار الضيافة هذه ملك لأبيك؟ قلت: لا يا سيدي، إنها ملك حضرة المسيح الموعود عليه السلام الذي هو أبوك وأبي أيضا. فلما سمع الضيف هذا الجواب اطمأن وقدم قضيته بكل هدوء ومحبة وذهب. لا شك أن الضيوف أيضا يتصرفون تصرفا خاطئا في بعض الأحيان، وأتلقى أيضا الشكاوي بأن رجال دار الضيافة تصرفوا هكذا وهكذا، ولكن بعد تحري الأمر يتبين أن الضيوف أيضا يفتقرون إلى الصبر. لا شك أن على قسم الضيافة إكرام الضيوف، لكن من واجب الضيوف أيضا أن يتحلوا بأخلاق سامية ويسعون للتعاون مع المسؤولين في مثل هذه المواقف. على كل حال، قد أدى ملك المرحوم حق الوقف. عندما كنت أعمل ناظرا أعلى كنت ناظر الضيافة أيضا، وكان المرحوم نائبي، وقد وجدته حريصا جدا جدا على أموال الجماعة، وكان لا يتردد في قول الحق، ورغم أنه كان نائبا لي لكنه لو ارتأى أن أمرا هو أدعى إلى مصلحة الجماعة فكان يقدم لي المشورة خلاف رأيي بلا تردد، قائلا: لو فعلنا هذا كان أفضل. وهذه هي الميزة التي يجب أن يتحلى بها كل واقف للحياة، أي أن يقدم ما يراه صحيحا مع مراعاة الأدب والاحترام. أما علاقة وفائه بالخلافة فكانت عالية جدا، وكانت تتجلى في كل رسالة له في كل لقاء معي أيضا. وقد قابلني بعد الخلافة مرتين، رحم الله الفقيد وتغمده بمغفرته ورفع درجاته، وألهم زوجته وأولاده الصبر والسلوان والهمة، ووفقهم للاستمرار في فعل الخيرات والحسنات التي كان يعملها.
جنازة ثانية هي البروفيسور منور شميم خالد ابن الشيخ محبوب عالم خالد الذي توفي في 16 من فبراير 2020 في ربوة في سن يناهز 81 عاما. إن الله وإنا إليه راجعون. وكما قلت إن والده هو الشيخ محبوب عالم خالد الذي عمل في البداية أستاذا في كلية تعليم الإسلام، ثم عينه الخليفة الثالث رحمه الله ناظرا لبيت المال قسم الدخل، وظل يخدم الجماعة بهذا المنصب مدة طويلة، ثم عينه حضرة الخليفة الرابع رئيسا لمؤسسة صدر أنجم من أحمدية. وكان المرحوم شميم خالد أكبر أبنائه. لقد ترك المرحوم خلفه أرملة شاهدة منور شميم وهي زوجته الثانية، أما الزوجة الأولى فهي متوفاة وله منها ابن اسمه خالد أنور ويقيم في كندا. وفي عام 1964 عندما كان الخليفة الثالث رحمه الله يعمل عميدا لكلية تعليم الإسلام ورئيسا لمؤسسة صدر أنجم أحمدية، أعلن عقد قران المرحوم منور شميم خالد في المسجد المبارك. وقد قال حضرة مرزا ناصر أحمد رحمه الله الخليفة الثالث في خطبته عقد قرانه إن البروفيسور منور شميم خالد الذي هو ابن صديقي الحميم محبوب أحمد خالد محبوب إلي كأبنائي، وبالفعل كانت أواصر حب قوية تربط الخليفة الثالث بولده. إن خدمات المرحوم في مجلس أنصار الله المركزية بباكستان ممتدة ل28 عاما. لقد عمل بروفيسورا في كلية تعليم الإسلام بربوة قبل تأميمها، بل أظن أنه قضى معظم فترة التدريس في هذه الكلية بربوة بعد تأميمها أيضا. لقد سبق أن أخبرت أن المرحوم كان ابنا للسيد محبوب عالم خالد، وكان المولوي فرزند علي خان إمام مسجد فضل بلندن الأسبق وناظر بيت المال الأسبق جدا للمرحوم. تقول السيدة شاهدة الزوج الثاني المرحوم كان السيد منور شميم خالد متحليا بخصال حميدة كثيرة، أبرزها أنه كان شديد الحب والولاء والطاعة للخليفة، كان يستمع لخطب حضرة الخليفة بإنصات كبير، ثم كان يستخرج منها نكات مختلفة. كان مواظبا على الصلوات والتهجد والصوم، ولكنه كان حريصا على حضور الصلاة جماعة، ولما لم يستطع حضور المسجد للصلاة بسبب مرضه شعر بهذا الحرمان كثيرا، وكان يقول والرقة غالبة عليه في معظم الأحيان، لا أستطيع الآن حضور المسجد. أيضا قضى فترة مرضه بمنتهى الصبر والهمة ولم يتأفف ولم يشتكي قط، بل كان لسانه تقول دائما الحمد لله. كانت خدمة الدين والإخلاص والوفاء وبذل الجهد، ومن أبرز خصاله كان يخدم بصمت، كان جدا مشفق ووفي ومحب. عندما كان يدرس في الكلية تعلمت على يده ببعض الوقت، وعندما بدأت أعمل بصفتي الأمير المقام والناظر الأعلى عاملني بمنتهى الأدب والاحترام، ولم يشعرني قط أنني كنت من تلاميذه. كان ملتزما بنظام الخلافة ونظام الجماعة ومطيعا إلى أقصى الحدود. بعد أن صرت خليفة كان حبه وولاؤه لي غير عادي. غفر الله للفقيد ورحمه وأسكنه قريبا من أحبته سبحانه وتعالى. وفق أقاربه الاستمرار في الخيرات والحسنات التي كان يعملها. بعد صلاة الجمعة سوف أصلي على المرحومين صلاة جنازة الغائب إن شاء الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.